فلوني لي لا كوزين جورجورا اسكي بو عاود لو كراميل نخدم لي غاتو نا لي غلاس نوتو. دونك بور سو كراميل واش نحكو نحوايج دو زيتاب داكي ساير الكاس نسكر نورمال، نص الكاس بومن يحمن مليح، الكاس نسكر غلاس، الكاس يفكيني لا بودر نعمل قان كل لحظه، دو كويير سوب لو بور dans la margarine fondu pas fondu الا قضي لي هكا اقول اون باسي د سيل. دونك نعاود بالعربيه اليوم نديرو كراميل ان شاء الله. واش نسحقو كاس تاع لو سكر يكون نورمال، نص كاس تاع الماء يكون سخون، كاس تاع سكر غلاس وكاس تاع اللحظه ولا الحليب اون بودر و دو كويير تاع لا مارغرين ولا الزبده. دونك لا بروميير ايطاب واش نديرو السكر يطيب العقل. لا بروميير ايطاب باش نخمم لو سكر هكا اليوب ستاوليز. دونك سي هذاكي اون كاسرول هتجي غتحمو شي طوح باسكو لا قراوك دايرين ديك السوامان. دونك اسحكم مليح مليح بليتو اثار غداكي باسكو لا لو سكرني هذه الا قادي حرق. دونك ادخما لو سكرينو اليوب ستاوليز ولا قاسخما منو يلاق الا قاتجا كان هكا. دونك هنا ندير لو سكر تاعي يطيب بعقلو، نقص مليح كما راكم تشوفوا، نخليه يطيب بالعقل. وهاد ليطاب غير يبدا يطيب نديرو اون كويير اسوب تاع لا مارغرين ولا الزبده. دونك لكيني اتجا ميك بدا ميك بو يوكلي اسخما اون كويير اسوب الزبده. سكي لا بروميير ايطاب. اون با باسي على لا دوزيام ايطاب. لا دوزيام ايطاب نديروها ميكسور لو سيل تجا راكو لا مارغرين. دونك نديروها ميكسورينو. دونك اش نخمر داكيني اتخدم اللحظه ينو. دونك هنا ندير كلش على خطره، خمر كلش ديك درنا لو سكر غلاس، درنا لا كويير ني اسوب لا مارغرين، نورمالمون شو تسوق انا نفصني الكاس يفكي. هنا درت كلش على خطره برد في برد وهاد ميكسي كل. دونك لا جو في تو ميكسي. هنا نميكسي كلش. دونك لا جو بونس سي بون جو في فوار. فوالا سي سكو شيرش مو كلست. دونك اثرت كوتي سكرينو مازال تجا ستاويليس ثانو كراميلينو يفتي ستاويل عاود خمرتي دور باش طحني كماضي. دونك داكي اثنو غتجا غادي في ستاويليس ولا قاد تحرشط داكي ميتوالا قريب هادي في سيو كلي اسخما لا كوي اسخما دابور لو سيل سي تري امبورطون يفدلو الكوينات. اسخما اون بانسي د سيل بيتوالي اسالنو اون كويير ا سوب بودي سي تري امبورطون. دونك غتحرك كلش ديك الساشي طوسي الفو. غتجاو كودينا دي فسوليس لكني ميكفسي اللي نهني. دونك هنا درت هذيك درت شويه تاع الملح، درت هذيك الزبده كي شوف هذيك الزبده كامل دابت نديرو هذاك لو ميلونج. دونك داكي من ولا كلشي يفسي نخدم لو ميلونج نينا تاع السخسير. مثلا لو ميلونج نينا خمر كلش وداكي تحرك هكا تستوي ويلا قص في كذا الوقت تستوي كان قص في كذا مليح الوقت. هنايا خلطي غير بالعقل غير بعقلك واحد 15 دقيقه كنتي تخلطي تقلقيش عليه ميم سي تشوفي هادوما ما تقلقيش عليهم يروح بالعقل. لكن تخمط كان تستوي ليه كلشي هادي فسي ابيس تواليم كلشي يفسي. اداوير ان فوي مانويل
باش ودي تغمنا لك الشمس داخل. هنا نجيب فوي نبدا نخلط فيه غير بالعقل واحده كعشرة دقائق الا كتخلطوا كويس. مشيت سواليم ابري 15 مينوت تمشي يدفى تيدقيق. دونك ديك الساعه نروح كنشيطو دونك هنا سي بون نحيه كما كتشوفوا بدا يتقلي داكي فيها تيتكسا داكي اش سخمه فيها سا فريغو. لا جو vais dans un فوالا. هنا نديرو داخل الفريجيدير اون دميه نعاود نولي لكم نشوفوا كي يبرد كيفاش نخرج. لو كراميل نو مازالو السمره يعني مليح مي بون. دونك داكي هدا ويض بواطه كان الزجاج نغاشو داكي النيس اللي تجي تتخمق في جديد tu peux la garder jusqu'à un mois. مقلت نعاون مازالو يعقد عليا مليح. فوالا لو ريزلتا بيات سواليم ميم لوغو ما شاء الله. En plus ça va vous coûter vraiment moins cher باش تيدعم. فوالا فوالا كي تسوالم ديك مشيت تسواليم لو فوني عقدي ولا مشي دي تفا. فوالا هذا لا ريزولطا مشي تسوالم. ان شاء الله لا روسيت كي بسيكت لي تعجبهم ممكن كنبقى ليها نقولكم الملل دون اون اوتر فيديو ان شاء الله. والسلام عليكم.